معايا مع الطفيل هذا. ايه. لا سنة هذيك تروحك. بوش. ايه ها. اوه اوه هكذا باه يصوروك صحيح. نديروا الخطوات وبعد. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش راكم لاباس ولا خير؟ الله غني عمل. دوك ترى نروح نشوفوا هذاك يقفل على double six ولا يقفل عليه. ايه مجعور. والله مجعور. يا واش قاعد دير لاباس ولا خير؟ يا طيح ليها جبد جبد مانيش عارف. ايه ما نقدرش. حمود نجي فوتوكوبي. تدي هذا يا سيدي وراه المشكل. ايه وتربحوا وتخسروا كيفاه. سلام. انا كل واحد نعطوا له الراي تاعو سيدي. بس سير حاج يا خويا الحسين قال لي نربح يا وانت واش تقول؟ انا اليوم في الاستاد يبان اللعب. رياض ايه ايوا. على بالك انا حسين. ايوا درت له خطه اللي عمره لا شافها. يا راني نقول لك واش الخطة هذه؟ كاينه خطه على بالك من بعد. لاباس واش اخويا تربحوا وتخسروا؟ اليوم خمسة. يا زرقاء زرقاء زرقاء. واش تقول يا عم؟ نعطيهم ثلاثة ان شاء الله. يا ثلاثة ثلاثة ان شاء الله اخويا، ان شاء الله اخويا، ان شاء الله. ان شاء الله انا جاي انا جاي انا جاي اخويا. الحاج واش تقول اخويا اليوم النتيجة؟ واش تقول الحاج؟ واش رايك؟ واش تقول النتيجة؟ تاعنا ولا ان شاء الله بربي نسحقوهم اليوم. يا بربي ان شاء الله تعطوهم الحس. اليوم رانا خاك معنا الشيخ. ايه دعمنا خاك نجتمعوا معاكم. ايه معاكم. ايه ايه اخويا واش ديروا انتم تربحوا ولا كيف؟ ان شاء الله نربحوا طبعا. لازم. احنا متفائلين ان شاء الله، احنا متفائلين. لا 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 زرقاء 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 الصحفي واحد. زرقاء زرقاء زرقاء. احنا رانا متفائلين. يا محاولين نربحوا ان شاء الله اليوم. ايوا نعطوهم طريحه. عبس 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 عبس. كوبي كوبي لو خليت الروم هذا راه هذا راه قلبه او قلبه كنتو نصير. راه خاسر احمد عنعام. راه يكاسي بها، هذا راه يكاسي بها. 5-1 نعطوهم 6. دوك نسقسيو الطفيل. ها قدا تربحوا؟ قدا تربحوا؟ قولوا خمسة قولوا خمسة قولوا خمسة خمسة قولوا خمسة. قولوا صحيت يا عمي، قولوا صحيت يا عمي. قول له شكرا عمي احمد، قول له شكرا. قول له شكرا صحيح. قال لك شكرا. خلاص واش تقول واش تقول واش تقول واش تقول؟ قول له شكرا. شكرا ليك الشيخ. قول له شكرا. وليدي وليدي جمال. اي الله يبارك. محاولين ان شاء الله نربحوا ان شاء الله اليوم. نعطوهم. معاهم اخويا. على كل حال علي هذا هضر على روحك. اسمع ما يهضروش مع l'arbitre. هذو الزوج هذو الزوج ولا ما يهضروش مع l'arbitre. اسمع هو الماتش على l'arbitre. احنا جيناكم والله ما جينا والله ما جينا. نقول مقابله مقابله واش تربحوا؟ مقابله مع القائد. ما تاخذوش رايهم الحمر، الحمر ما تاخذوش رايهم. المرابط الزرق يبقاو زرق ونحرصوا عليهم ماشي ندير لنا. والحاج عيان. سي الحاج سي الحاج معنا معنا ربي نربحهم 6. ثاني معنا ربي يديروا بهم عندهم والله ربي يديروا بهم. اوجيك ادريس اوجيك. ها والمرابط الازرق. كان في كل وش بيك هذا؟ الحكم الحكم تاع الساعة الحكم عاونك. عيطك عمي احمد. قدام عباس الحكم سي جعفري. سي جعفري الشمال عادل ان شاء الله. ان شاء الله. لا استنى هكذا راها فيديو. باتشو ليك ليك. برك بالعقل النوري بالعقل برك بعقلك. زيد النوري بالعقل برك. صحيت النوري ليه ليه النوري. صحيت. راه مغرب. ايه كل ياكل يقول لك صاحبو دريس. ضرب فيها مارس عطاو طيش هذاك. كريم يقول له اضرب. اشترت لي راسي. راه داير فيست وهذا داير قال له واحد قدامي. يا والله يا اخي يا عمي ربي يغفر على خير. واحد الخطرة تصب المطر والمراحه. دنك الفول صبي يا ادريس. يا صحيت محمد ادريس والله ما لقيت مكان هذا. لا حاج نصيره اهدر مع الحاج اهدر. كل محمد سعيد كله سعيد كله. ماشي سفر حريزي خلاص. زيد زيد كمان زيد. او من ثم الحاجة محمد. انا سيره انا سيره. النوري النوري نوري يطاك يطاك الى حباش تطاك دم. روح روح. روح احمد. ايه خلينا نهضروا مع الحاج راه وقتها نهضروا معاه خلينا. batterie faible خلاص.